انا على مسؤوليتي عنده تضخم في عضله القلب. طيب اقرا لك الخبر بالظبط اسمع بس يا خالد تاني. انا عملت عقد مع الاستاذ محمد ابو السعود السنه اللي فاتت قبل بدايه الموسم، كنا احنا الاثنين في دبي. تمام. على جون انطوي اسمه محمد عواد. تمام. بعد ما خلصنا العقد واتفقنا شفت التقرير الطبي عنده تضخم في عضله القلب. استاذ محمد ابو سعود مشكورا، لو قلت له من فضلك عايزين نفسخ التعاقد دون، واخد بالك، وكل واحد يروح لحال. الراجل مشكورا فسخنا التعاقد، فاحنا مش جايبين كلام من دماغنا. ودي على كده ان اللي اتباع ب 2 مليون و200 الف ولا 400 الف دولار، تاني سنه بعد 6 اشهر اتباع ب مليون دولار. ده احنا بنشتري لاعب بمليون بنبيعه ب5 يا خالد، وب10 يعني. ده محمد عبد الشافي ب 4 مليون دولار وهو مضايق. يا جماعه افهموا بقى. طب عايز اقول لحضرتك حاجه، جون انطوي رد على انتقادات حضرتك وقال ان انا هيخلي الزمالك. لا ده انا هجيب لامه القلب بقى، هيخلي الزمالك يجي له القلب بالاهداف اللي انا هجيبها. القلب يقعد في بلدنا محترم، يقعد مؤدب ومحترم، يقعد في مؤدب ومحترم. ولو في بقى ده راجل اداره محترم جابه يقول له احترم نفسك، دي مصر، تقعد هنا بادبك، تقعد مؤدب محترم. تاني بقول اهو يقعد مؤدب محترم. طب سياده المستشار حضرتك لم تفاوض جون انطوي؟ محمد شيحه كان بيقول سيادتك انا قلت كلامي واضح. انا لا اعرف جون انطوي تليفونه ولا مين وكيله، خلي بالك. تمام؟ يعني حضرتك ما كلمتش محمد شيحه خالص؟ طب اسال محمد شيحه. ومحمد شيحه كان دخل معايا الحلقه الاولانيه قال لي كان في كلام ان احنا نكلم جون انطوي، ولكن اللي فاتت. تمام، انا بقول لك ده كله السنه اللي فاتت. ومحمد شيحه اكتر واحد عارف ان عنده حاجه في عضله قلبه. سيبك من الكلام ده. يقعد في بلدنا جزمه قديمه مؤدب، ما يغلطش في نادي اسمه الزمالك. تاني انت قاعد هنا في البلد ضيف، عايز تقعد ضيف تحترم نفسك. يعني عبد الله السيسي او معروف او كوفي لو غلط في النادي الاهلي تاني يوم يبقى بره عندي بره. فده يقعد مؤدب جزمه قديمه. ده لاعب مرتزق جاي هنا ياخد عيش، ما يقلش ادبه على نادي كبير. وبعدين الان بينا فقله ادبه واللي هتجيب قلب للزمالك، هات قلب لامك يا حبيبي، ما تجيبش قلب الزمالك. لا بعد الشر، بعد الشر على عارف انك انت عندك تضخم عضله القلب. انما الدكتور بتاع النادي الاهلي لازم يقول كده، والا جماهير الاهلي المحترمه. وطبعا محمود طاهر مش ناقص. ثاني بقى عن جون اسمه تاني قلت لي